تحقيق أو استكمال تحقيق أهداف ثورة 25 من يناير. وصلتنا بالفعل بعض التعليقات والمشاركات عبر الفيسبوك وعبر تويتر، تعرضها لنا الآن. أولا في بداية الحلقة الزميلة حنان عاطف، ثم نعود إلى الحوار. حنان. نعم أحمد، مشاهدينا سوف نتعرف على نتيجة استبيان الحلقة الماضية. في البداية لنذكركم بهذه النتيجة، كنا قد طرحنا سؤالا يقول: كيف تتوقع أداء الحكومة في المرحلة الانتقالية؟ جاء لنا 62 صوتا يقول إدارة قوية، و9 أصوات يقول إدارة متوسطة، و57 صوتا يقولون إدارة ضعيفة. والآن مشاهدينا ننتقل مباشرة للتعرف على تعليقاتكم حول سؤال حلقة اليوم: كيف يمكن أو هل يمكن أن يكون للشباب دور في المرحلة الانتقالية، دور في القطاعات التنفيذية للدولة؟ أبدأ التعليقات مع الأستاذ محمد توفيق، يقول: نعم، فهي ثورة شباب ولا بد أن يكون هناك دور فعال للشباب حتى تكون هناك أفكار جديدة. أنتقل لمشارك آخر، الأستاذ ماهر عبد البديع، يقول: يجب تفعيل دور الشباب، وأمنيته هي القضاء على الروتين الممل الذي يملأ المصالح الحكومية بالدولة والقضاء على المحسوبية والفساد. مشارك آخر معنا الأستاذ علي أمين، يقول: يجب تصعيد القيادات الشابة في جميع المرافق الحكومية للاستفادة من طاقتهم المعطلة. مشارك آخر الأستاذ محمد يوسف، يقول: أكيد جاء الوقت لتفعيل دور شباب مصر في تنمية مصر في المرحلة القادمة، بس تمر الأيام دي على خير إن شاء الله. رمضان المصري: بناء الدولة بسواعد الشباب شيء جميل، ولكن لا أظن أن الانقلابيون سيعطوننا الفرصة، وأول شيء يدل على هذا حكومة العواجيز بقيادة الببلاوي والرئيس الشرفي الذين يعطلون الشباب، وأي شباب تقصدون. أما خالد النادي يقول: آن الأوان أن يبنوا الشباب ويبنوا الشباب أعلى المناصب من وراء المحافظين والوزراء لتستفيد منهم مصر الحديثة وتستفيد من طاقتهم المبدعة. مشاهدينا، كان هذا جزء من تعليقاتكم، انتظروني سوف أعود إليكم ولدي مزيد من التعليقات، ولكن الآن عودة من جديد لأحمد سليمان. إليك أحمد. بالطبع حنان، سوف نعود إليك حينما تتوفر هذه التعليقات، ولكن الموضوع إذن يكاد يتفق الكثير من المشاركين من خلال هذه التعليقات التي وردت إلينا على ضرورة مشاركة الشباب، ضرورة إشراك الشباب، ضرورة انخراط الشباب في المواقع التنفيذية والمواقع أو الصفوف الأمامية من المواقع التنفيذية. لكن عندما نأتي إلى التطبيق ربما يختلف الكثير حول أسلوب التطبيق وحول مدى توفر الخبرة اللازمة. معنا الآن على الهاتف الدكتور عبد الرحيم عميرة، خبير التنمية البشرية، وسيكون معنا دكتورة أسماء الجيوش أستاذ الإعلام، وأيضا الأستاذ عبد النبي عبد المطلب الخبير الاقتصادية. أبدأ أولا بالدكتور عبد الرحيم عميرة، خبير التنمية البشرية. دكتور عبد الرحيم، أهلا بك. أهلا بحضرتك يا فندم. دائما نعلم أنه عندما يدعى إلى التعبئة في الميادين، سواء في 25 يناير أو في الموجة الثانية في 30 من يونيو، يتقدم الشباب وتمتلئ الميادين، ولكن بعد أن يسقط النظام تثور بعض الحيرة إذا جاز التعبير، ويتوارى الشباب، ونرى غيابا للشباب في المواقع التنفيذية. ترى لماذا في اعتقادك يتوارى الشباب عندما نتحدث عن التطبيق بعد انتهاء موجة الثورة؟ بداية نقدم التهنئة إلى الشعب المصري وإلى الجيش المصري وإلى القوات المسلحة بمناسبة انتصارات شهر رمضان، الذكرى الخالدة التي أعادت الأرض المصرية إلى الوطن الأم، وتم تحرير كامل أرض مصر بالكامل، وهي أرض سيناء العزيزة التي نعيش ونحيا عليها الآن. أما بالنسبة حضرتك للشباب وتواري الشباب بعد الثورات اللي هي موجودة، بداية إحنا هنقول إن الشباب كان يظن فيما سبق أن الشباب المصري على مختلف أطيافه واتجاهاته يقف موقف المتفرج لما يجري على أرض بلده. استطاع الشباب المصري أن يغير تلك الصورة بمشهد أذهل العالم أجمع بقدرته
على تغيير الواقع وعدم الاستسلام للسلبيات الموجودة. وأقصد بالشباب هنا المرأة والرجل. فاستطاع المرأة والرجل أن تقوم بأدوار كثيرة جدا أحدثت عملية التغيير. ربما يعني لا يختلف كثيرون على هذه النقطة، ولكن إذا تحدثنا عن النقطة المثارة الآن دكتور، يعني يتفق الجميع ويقبل الجميع ويستجيبون للتعبئة في الميادين، ثم بعد أن تنفض هذه التعبئة يذهب كل إلى سبيله ونواجه المشكلة الحقيقية في عدم وجود شباب في المواقع التنفيذية. لماذا؟ هذا هو السؤال. حضرتك حدث هذا فعلا في ثورة 25 يناير. الشباب قام بالثورة ثم توارى وانحصر عن المشهد السياسي وظهرت فئات معينة ركبت الموجة زي ما يقال. أما في ثورة 30 يونيو تمام، فالشباب المصري واعي ومدرك لما حدث من سلبيات في الفترة السابقة، وهو الآن مستمسك بدوره لتحقيق مشاركة سياسية فاعلة على أرض الواقع، وأنه هو زي ما هو كان العنصر الأساسي في عملية التغيير، هو هيكون العنصر الأساسي المشارك في العملية السياسية وقيادة عملية الديمقراطية الحقيقية على أرض الواقع. الشباب المصري قادر على أن يقود قاطرة التنمية وعملية سياسية، ولكن يحتاج من القيادة السياسية ومن الأفراد الموجودين على مختلف اتجاهاتهم في المجتمع أن يشركوا الشباب ولا يعني أنت ترى أن مسألة الدعوة للمشاركة أو إتاحة الفرصة للمشاركة هي المشكلة وليست نقص الخبرة لدى الشباب؟ لا، الشباب عنده من الخبرة والإمكانيات ما استطاع به أن يذهل العالم. الشباب حينما توفرت عنده الفرصة أو الكفة حوالين موضوع معين حقق هدفه من خلال حتى التواصل الاجتماعي وشبكات التواصل الاجتماعي عبر الإنترنت والقنوات الفضائية اللي هي موجودة، فحقق الهدف بتاعه. الشباب حينما يجد هدف يلتف حوالين منه، ولكن احنا محتاجين من الإرادة السياسية أو من القائمين على العمل مشاركة الشباب، مشاركة حقيقية وليست مشاركة رمزية أو صورية، بحيث يكون الشباب قادر على أنه بعد فترة معينة أن يتبوأ مناصب القيادية الموجودة داخل مؤسسات الدولة. إن الشباب هم النهاردة هم نصف الحاضر وكل المستقبل. إذا أهملنا هذه الطاقة اللي هي موجودة عند الشباب احنا هنخسر شيء كثير جدا بالنسبة للدولة. نعم، إذن هو إتاحة الفرصة هو المطلوب في الوقت الحاضر. دكتور عبد الرحيم عميرة خبير التنمية البشرية، أرجو أن تبقى معنا، وسوف أتحول الآن إلى الدكتورة أسماء الجيوشي أستاذ الإعلام. دكتورة أسماء، أهلا بك. أهلا بحضرتك يا فندم. دائما يا دكتورة يشار إلى الإعلام باعتباره المحرك أو الدافع أو الحافز بالنسبة للشباب لأداء دوره. ما هو دور الإعلام بالتحديد في هذه المرحلة الدقيقة في الموضوع الذي نتحدث عنه، وهو الدفع بالشباب إلى المواقع التنفيذية أو الصفوف الأمامية حتى من المواقع التنفيذية؟ أولا لكل مرحلة رجالها ولكل ظرف من يناسبه، والتحديات الواقعة الآن بعد ثورة 25 يناير المجيدة والمشاكل بتتطلب إعادة نظر ليتم الترتيب بشكل يتناسب، والتحديات بغض النظر عمن يكون أين وفي أي موقع. المسألة كلها بتتطلب إعادة ترتيب. عدم الرضا في التمثيل الحزبي والمؤسسي عند قطاعات الشباب مبعثه قلق الكبار على سحب البساط من تحت أقدامهم وزلزلة الكراسي على رؤوس طلائع الشيب وملأتها رغبة السيطرة والحكم. لكن مفهوم الشباب فيما يبدو بيحمل أوجه وله دلالات رمادية لا يمكن القطع بها، خاصة فيما يتعلق بالعمر والخبرة والمهارات للعمل الحزبي أو المؤسسي. وإن الأوجه المختلفة للمفهوم نفسه بتعتبر حائط صد بيقف في وجه تمكين الشباب، بجانب أن كثير من المراقبين بيرون أن المشكلة ليست في حزب شبابي أو حزب الشيوخ، إنما القضية في وضع الشخص المناسب في المكان المناسب، وضرورة مراعاة المقاييس والمعايير والمواصفات وتطبيق معيار الخبرة والتجربة لتجديد القيادات وتواصل الأجيال. طيب إذا تحدثنا عن توفير، عفوا دكتورة أسماء إذا كنت تسمعيني، إذا أردنا أن نتحدث بشكل أكثر تحديدا عن هذه المرحلة، نعلم أن الإعلام لعب دورا كبيرا في مسألة الحشد نفسه والتعبئة في الميادين، لكن الآن بعد انتهاء فترة الحشد، بعد انتهاء فترة التعبئة، نحن في مرحلة البناء، ربما في المرحلة الانتقالية ثم ما يتلو المرحلة الانتقالية. الإعلام الآن أي دور يمكن أو ينبغي أن يقوم به؟
الإعلام دائما هو همزة الوصل ما بين الشعب وما بين السلطات التنفيذية والتشريعية، وهو وكيل لخدمة الشعب لنقل كل ما يريده. نريد الآن أن نفعل دور الشباب ونلقي الضوء على خبراتهم وكفاءتهم ودورهم في تجديد دماء الوطن من أجل أن نبرز مثل هذه القيادات إلى النور، لأنها حتى وإن كانت في الصفوف الخلفية فإنها يمكن أن تصبح الآن في هذه المرحلة في الصفوف الأولى. وهذا لا يعني أننا نغفل دور الخبرات ولا نطالبهم إطلاقا بالتقاعد، بل يمكن للشباب أن يسير معهم بخط متوازي للاستفادة من خبراتهم في مراكز التخطيط، وبالقرب دائما من الشباب والكبار سيصبح هناك مد للخبرات والمساعدة. يمكن للإعلام أن يقوم بدور هذا الوسيط ويبرز ويتألق معه كل الأفراد الشابة لكي يضع أعين الحكومة الحالية وكل من في مراكز القيادة الذين يحاولون الآن أن يجعلون دورا حقيقيا للشباب في مركز القلب الوطن الذي نبض في كل ثوراته وكل مسيراته، ولتأييد الحشد الشعبي ولتفعيل الإرادة الشعبية على أرض الواقع من خلال الشباب. الخطوة الباقية في هذا المسار هو أن ننقل هذه الخبرات والطاقات والحماس المتجدد والمتدفق الذي يمكن أن يتفاعل جنبا إلى جنب مع الخبرات والقيادات الكبيرة في العمر والكثيرة في الخبرة. إذن هو مسألة التفاعل بين هذه الخبرات الشبابية والخبرات القديمة أو الكبيرة. شكرا، أرجو أن تكوني معنا دكتورة أسماء البلوشي، أستاذ الإعلام، والتي تركز على مسألة التواصل بين الأجيال شبابا أو كبارا. دكتور الأستاذ عبد النبي عبد المطلب، الخبير الاقتصادي، أهلا بك. أهلا يا أستاذ أحمد. أستاذ عبد النبي، يعني هناك دائما مثل أو مقولة بشكل عام تقول إن الشباب هو قاطرة التنمية. حدث ذلك في ثورات مختلفة منذ بداية حتى الثورة الروسية والفرنسية وما إلى ذلك، ولكن الدور الاقتصادي الذي ينبغي أن يعول عليه بالنسبة للشباب ما هو في ظل تردي الأحوال الاقتصادية والأزمات الاقتصادية التي ما زالت موجودة وتنذر بالخطر؟ يعني هو الشباب بالفعل زي ما حضرتك تفضلت وتفضل الأساتذة الكرام، هو بالفعل قاطرة التنمية على كل المستويات. يعني معروف أن الحركة الطلابية المصرية كانت أهم النماذج المهمة جدا في إخراج المستعمر، كما كان لها دور مهم جدا بقى إلى جانب طلعت حرب في مسألة التنمية الاقتصادية. يعني الشباب دوره من فجر التاريخ وهو المحرك الأساسي لعملية التنمية. الشباب إذا نظرنا إلى ثورة 25 يناير هنلاقيها كانت يعني فكرة عبقرية قامت أساسا على أيدي وأكتاف الشباب. 30 يونيو كانت مجرد أيضا فكرة عبقرية قام بها الشباب. إذا نظرنا إلى كل المعطيات فكل الأمور تقول أن إدارة الشباب للأمور دائما تؤدي إلى خفض التكاليف بقدر كبير جدا وزيادة التنافسية لكل القطاعات بشكل كبير جدا. يعني إذا نظرنا إلى الشباب دائما بيستخدم الوسائل التكنولوجية الحديثة، وهذا يوفر الكثير من النفقات. يعني لا يستخدمون البريد العادي إنه يعني يأخذ بعض المال بالإضافة إلى بعض الوقت، أو حتى الفاكس إذا كان حديث، لكنهم يستخدمون الإيميل والإنترنت. يعني تذهب مقترحاتهم في التو واللحظة إلى المكان الذي يريدون أن تصل إليه أفكارهم. أضف إلى ذلك أن الشباب يمتلك ما نستطيع أن نقول عليه الطموح والرغبة في بناء مستقبل أفضل، لأنه هو بيبني مستقبله. هذه الرغبة دائما بتدفع نحو تجويد العمل. يعني عندما تجد شابا يعمل في أحد الأماكن نجده دائما أحرص على التواجد وأحرص على تأدية العمل بشكل منتج، لأنه يطمع في أن يترقى ويصل إلى منصب أعلى. هذه الأمور تجعل إمكانياته في البناء والتنمية أفضل من، يعني لا أقول من الأجيال السابقة، لكن دائما هو يبتكر ويخترع من أجل أن يثبت ذاته ويحقق ذاته، وذلك دائما ينعكس على التطور والتنمية الاقتصادية. يعني إذا نظرنا إلى أيام الانتخابات الرئاسية السابقة قدم مجموعة من الشباب نموذج عملي جدا لطريقة التصويت الآلي وحساب الأصوات آليا، كان هيوفر ما يقرب من 1.7 مليار جنيه تم صرفها على الانتخابات. يعني ادي الافكار الشبابيه. اذا الافكار الشبابيه والقدره على الابداع هي ربما ابرز ما يميز الشباب. لكن انا برضه كنت عايز استاذ احمد تديني فرصه ارد على جزء مهم. لماذا دائما يثور الشباب ويعني يبنون الامجاد
ثم يتوارون عن مناطق صنع المسؤوليه. نعم، هذا سؤال مهم، تفضل. ولا نجدهم في مناطق صنع القرار. يعني هو جزء منه بيبقى راجع لان احنا اولا في مصر وفي الوطن العربي ككل لا يوجد لدينا ما يسمى يعني بالهيد هانترز، يعني من يستطيعون اصطياد الكفاءات ورعايتهم منذ الصغر. يعني على مستوى دول العالم من خلال الانشطه المدرسيه بيستطيع البعض انه يكتشف عبقريات مبكره في بعض الاطفال ويبدا يعمل لهم مشاريع رعايه خاصه، وبالشكل ده بيجهزهم كقاده محتملين في المستقبل. يعني انت تلقي بالمسؤوليه اذا على الجيل الاكبر، هو لا يستطيع ان يصطاد العقول انه يعمل عبقريات من الشباب. الجزء المهم هو برضو ملقى على الجيل الاكبر ان دائما نحن ننظر الى المقلد بان هو الشخصيه الجيده والمستقيمه والنافعه. كل من يثور او يقدم مقترحات جديده تكون مغايرة للواقع أو تحاول تجويد الواقع دائما ننظر عليه كمتمرد ونحذر الأجيال من أن تكون مثله. يعني عندما بدأ الشباب المحترم في 25 يناير جزء كبير جدا من قطاعات الشعب المصري كانت تنظر يعني ليه يعني كانت تنظر إليهم بعين الريبة، وأنت أظن بقى متذكرين كل ما قيل عنهم. فمن هنا دائما الشاب يحاول أن يكون مقلد للجيل الذي سبقه. وقليل منهم من يكون ثوري أو محاول أن يطور. ده بقى جاي بقى من احنا تربينا على هذا الأساس. يعني بيتم غرس فينا مجموعة من المبادئ والتربية دائما تقول أن الثورة ليست جيدة، أن التمسك بالتقاليد الراسخة وأن نسير على نهج السابقين هو الأفضل. ومن هنا ده بيخلي الشاب إذن الشباب بحاجة إلى التواصل والتربية، وطبعا مسألة انتهاز الفرصة واصطياد الخبرات الشبابية. أشكرك شكرا جزيلا أستاذ عبد النبي عبد المطلب الخبير الاقتصادي، كما أشكر الدكتورة أسماء الجيوشي والدكتور عبد الرحيم عميرة الذين كانوا معنا خلال هذه الفقرة الأولى من الاتصال في همزة وصل. أتحول الآن لمتابعة بعض المشاركات التي وردتنا بالفعل مع الزميلة